آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ سے بات کرنے والے ہیں سورہ مزمل کے بارے میں۔ سورہ مزمل قرآن پاک کے اندر موجود ہے اور یہ سورہ مبارکہ اپنے اندر اتنی برکت رکھتی ہے، اگر کوئی بھی شخص اس سورہ مبارکہ کو 7 بار سننے کا عادی ہو جاتا ہے انشاءاللہ وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا، اس کے گھر کی تمام دقتیں، تمام پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، اس کے کاروبار کی تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اگر کاروبار میں کسی بھی طرح کی کوئی رکاوٹ آتی ہو یا اس کے اوپر یا مکان، دکان، کاروبار میں کسی بھی قسم کا جادو کسی نے کرا دیا ہو یا کالے علم کا وار ہو چکا ہو یا جناتی پرابلم ہو چکی ہو یا اس کے گھر پر کسی اچھی یا بری چیز کا سایہ ہو، وہ یہ چاہتا ہے کہ ان تمام پریشانیوں سے میں ہمیشہ کے لیے بچ جاؤں، حفاظت میں رہوں۔ انشاءاللہ 7 بار صدق دل سے، یقین کامل کے ساتھ سورہ مزمل کی تلاوت وہ شخص سن لے، انشاءاللہ صرف سننے کی برکت سے اللہ کریم اس کی تمام پریشانیاں دور فرما دیتا ہے۔ صرف آپ کو سننا ہے، پڑھنا نہیں ہے۔ اور قرآن پاک کے اندر تو بے شمار فائدے ہیں، لاکھوں مرضوں کے علاج موجود ہیں، بے حساب تمام طرح کی پریشانیوں کا حل قرآن پاک کے اندر موجود ہے۔ تو قرآن پاک کو ہمیں گھر کے اندر طاق میں سجا کر نہیں رکھنا ہے، بلکہ اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو پڑھیں، اگر نہیں جانتے تو آپ کی آسانی کے لیے ہم اس چینل کے ذریعے طرح طرح کی صورتوں کی تلاوت سنانے والے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم سورہ مزمل کی تلاوت آپ کو سنانے جا رہے ہیں۔ دوستو سننے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور انشاءاللہ سورہ مزمل کو روزانہ 7 بار سننے کا ماحول بنائیں۔ اپنے مکان کے چاروں کونوں پر اتنی تیز آواز کے ساتھ چلائیں جس کی وجہ سے گھر کی تمام دقت، تمام پریشانی ختم ہو جائے، تمام بری آفتیں، تمام بری بلائیں انشاءاللہ کوسوں دور بھاگ جاتی ہیں اور آپ کا گھر ہر بری بلا سے، ہر بری نظر سے، نظر بد سے، دشمن کی نظر سے حفاظت میں رہتا ہے، امان میں رہتا ہے۔ آپ کی فیملی، آپ کا گھر، پورا خاندان آپ کا بچ جاتا ہے انشاءاللہ۔ دل کو ایسا سکون ملتا ہے، اللہ پاک اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے، اس کے ہر موڑ پر اس کا ہر مقصد پورا ہوتا ہے۔ تو آپ کو چاہیے سورہ مزمل کی برکت ضرور دیکھیں، اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں۔ اللہ کی رضا کے لیے قرآن پاک میں موجود سورہ مزمل کی تلاوت ضرور سنیں، ضرور سنیں۔ آئیے اب دل لگا کر سن لیں سورہ مزمل کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وتاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيما مهيلا
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيما مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك
والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل أشد وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجهيما وطعما وغصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيما مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان بعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وتاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيما مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وتعما ذا غصة وعذابا أليما
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيما مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثا وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وعاظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم.